شلون بدون نط يقول؟ I said ولا no jump. قلت لك بدون نط، ليش تغش؟ السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map جديد وفكرته رهيبة، okay؟ مو بجديد بس فكرته رهيبة. اليوم معي دحوم، يا هلا دحوم. انا والله لا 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 لا. ال map اليوم بدون نط، ما تنط ابدا، بدون اي jump. فحتى لو تلاحظون هنا jump fatigue، ما عندك تنط زي الناس، map غريب. شوف حتى حاط لك جسر عشان ترقى، okay. بسم الله. بدون اي نطه. okay. ها؟ قاعد تلاحظ ان الكاميرا قريبه هنا؟ no jumping. اوه ما يمديك تنط. okay. ها؟ طيب ايش فيه؟ كيف نعدي ال level؟ اتوقع في طريق مخفي. والله map غريب بدايته. yep. وين الطريق؟ في ماسوره. شوف هذه الماسورة هنا. اوه والله ما بانت. damn. والله رهيبة فكرته. داخله في عيني، ايش فيه؟ اي هو عشان نط فوق، عشان ما تقدر تنط، فهمت؟ shortcut to the end. اوه يقول لك يمديك تروح النهاية. ساتر. تكفى امشي. امشي. لعبتنا ذي. okay. بسم الله. easy يا رجال ذي الاشياء. This would be easy if you could jump. شلون انط؟ نط. ممنوع صار انك تنط. شلون ذي؟ في فخ تحت، صدقني بدك تمشي منه. okay خلينا نجرب. انا بمشي في الاول. ما في شيء في الاول. ما في شيء في الثاني. تحريات. okay. شوف طالع فوق هنا، طالع. وقف. طالع هنا فوق في الزاوية. اضغط هذا. okay. بس خلاص سويت اللي امشي. اوه damn الحركة. هذه رهيبة، والله damn. Don't jump just once. okay. بس كذا؟ تروح من جهة. طيب تراك بلكتني. ها؟ okay. اتوقع فخ. عندك؟ والله easy. اقسم بالله تحريات الحين بيشوفون المقطع يقولون اوه شايف ال map، والله اني ما شفت. دحوم يلا. okay عديتها. damn. تحس انك على حافة جبل. okay. بسم الله. don't jump. don't jump. روح عند قبليه طيرني. لازم ما تطيح. شوف ويني. what؟ يقول لك no jump، غشاش. كيف فكرة ال map بس؟ والله رهيبة. رهيبة مرة. طيب بسم الله كذا اتوقع. okay. الله عليك بس الحين تجيبها. كذا ان شاء الله، ان شاء الله انها كذا. ووه! damn! You need speed. You need speed. ثلج. okay بس ما انط حتى. طيب كيف اروح؟ روح من الجنب. لازم speed، ما عندك تنط. طيب ما مو قاعد يجيني ثلج. اصلا ما يمديك تنط، ليش حاط هذه بيعرف؟ توقف على طرفها وتنزل، فهمت؟ تجيك زي النطه. ايوه اخر. بس تنزل. اوه في control، عند الباب. قلت لي ما وصلت. اوه وش ذا؟ اتوقع انه وقفني speed، المفروض انه يدفني، بس اتوقع انه وقفني، مثل ما تشوفون في speed هنا. فاتوقع عشان كذا. okay level 9. هلا ابي البالونات. الحين معي ثلج. ممنوع تنط يا حبيبي، ممنوع تنط. ها؟ ممنوع تنط. طيب خليني اخذ بالونات من جديد. اوه هذول يذبحوني. والله اني على بالي اني انط عندهم. حتى انا. الو damn. لا لازم سيده ورا، سيده ورا على طول. والله damn. لازم انط. لو اصر. الله drop the balloon. okay الحمد لله. هذا شلون طيب؟ okay speed. اوه لازم تمشي عشان ما تطيح. جبتها بدون ما تنط صح؟ اي بدون ما نط، لازم تكون ماغط كذا. يقول escape this no jump farm. You need a prop gun. تلقاه في هذا ليش؟ Not here. Okay شكرا. لا تجي لا تجي لا تجي لا تجي. اتوقع يمديني ادخل هنا اتوقع. Okay دخلت. اوه هلا بالباركور. كيف دخلت سلام؟ مع ال jump مع ال jump. Okay اصبر. صار شيء؟ وش سويت انت؟ اتوقع انه صار شيء. هذا فيه ذا اللي جاء فوق السقف. قبل. Yep. اي هنا تعال تعال. طيب شلون نطلع الحين؟ او سوي respawn، ارجع على هذا وتاخذ هذه. طيب شلون ترجع انت؟ Okay. ما طلع له واحد. طلع ثاني. شلون ترجع؟ لازم respawn. ها. انت ايش دخلت؟ لازم اخذ هذا اتوقع. اصغر شيء. هلا ابي. شلون بدون نط يقول؟ I said ولا قلت لك بدون نط، ليش تغش؟ ارجع. في شيء هنا، في شيء ورا الجدار. اصبر. مخفي. Okay في الباب. طيب اللي بعده ايش معك انت؟ اعطاني balls. مو بهنا يا اخ. ها هنا. Okay. عشان هذا. عشان ترجع على شو اسمه ال jump pad. Jump pad. انقز وارجع على ال jump pad. Okay. انا ما غش. Let's do a default death run for a bit. Okay. لوهلة من الزمن. Okay. مشكلة واضح قاعد الحق. هلا بتهويش. اوه اصبر. لازم تجي تركض. Damn. Okay. والله صعبة. ممكن. اوه جبتها. هذا يقول no jump. بس easy. اللي بعده اللي بعده، ما نوقف ما نوقف ما نوقف. انا كيف مت؟ هنا صعبة. وين وصلت انت؟ شلون عديت ذي؟ انا وصلت اخر واحد خلصتها. دحوم. يا عيال انا 5 مرات عشان احاول. وانا من اول مرة. شلون عديت الخضرة ذي؟ كذا اركض. Okay. الله عليك. تكفى تكفى. الله اخيرا. اصبر. Okay يقول لك ارقى من جديد كذا. بسم الله. قال لي slowly، قال لي slowly. Slow اخر واحدة شوي شوي. الله. شلون مشيت؟ مشي عادي؟ مشي عادي. Yep. يا طيب. لو طلع لي فخ. هذا كماكن عشان تنقز. ما نغش ما نغش. هلا ب 22. لا باقي ثلاثة، باقي ثلاثة دحوم. ولا لازم تركب فوق ذي. لا تكفى. 25 yep. وش ذا؟ Damn يا عيال. عادي جنب. اركض هنا. اتوقع اركض. اتوقع. سويتها وياك ولا دخلت؟ سهلة والله، سهلة صارت، على بالي انها صعبة. Yep بالضبط اخر شيء. والله اني احول. ال aim تعبان، ما في aim assist. اي يا شيخ. وين رقيت فوق انت؟ الحين انا اسوي اتحدى. شفت؟ يلا ها سهلة خليك. انت يا شيخ سويتها. اصبر. لا لا يا اخي، لا لا. ما تاخذ respawn. Respawn. Okay. ها؟ اوه zone. يا حبيبي ايه؟ وشو؟ ما ادري شو سويت انا. شكلك. لا ما دفيت شيء. بسم الله، اللي بعدها اللي بعدها 24. يا رب يا كريم ويا رحمن. نفس الشيء. يا رب يا كريم، هذا وش كذا يعني؟ Hide in the trees. Okay انا سويت بدون ما اسوي hide ولا؟ اصبر. Okay تعال تعال الحقني الحقني الحقني. اوف وش سويت انت؟ الله ياخذ بيتك ليش تضغطاه؟ اما انا ضغطت. سويت ال reset جاء من وراي. okay اصلا هذه هذه رحت لها انا من قدام ترى ضبطت معي. اي من قدام سويتها مرة بس غلط. جبتها! سلوم من اول مرة سلوم. قطع شكلك. ترى سويتها بالغلط، مشيت على ال cover فجأة رحت الجهة الثانية. طيب. الله مع W صارت. Last life. Okay last level. يا ساتر. طيب هوايتين وين نروح؟ اتوقع كل واحدة بتديك جهة. ما وصلني اصلا. لازم تجي مسرع قبلها. ام عاد دحوم. اصبر اصبر لا توصل نهاية، اصبر ها. ما قاعد انتظرك انا. الله. Okay. كذا. بسم الله. يا ساتر. You finished the no jumping death run. GG. المهم بس هيك مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع يعجبكم، map رهيب، map خرافي، فان شاء الله يعجبكم. لا تنسون زر like، فلوس فلوس، حطوا الكود يجيني كذا. بس اقول لكم هذا اختصار. يعطيكم العافية جميعا على كل شيء، نشوفكم على خير، سلام.